ما شاء الله تبارك الله، مطرنا بفضل الله ورحمته. تارد على عد له شهور ما سال، تارد على عد له شهور ما سال، عسى الولي يسقيها ويردم أخياله، ياخذ له أيام يبرق وهمال لين يتصافق سيلها دون جاله، معبارها كنه مع الطي شلال، يروي الجذوع اللي ترابها شكاله، ولينحدر يم المظل جر موال، مدري طرب ولا حنين طراله، يمر له تاريخ وقصور واطلال، كنا الزبد حيا زمان الشكاله، وكنا الغثا يرسم من الشوق تمثال السيف والمنسف وشعر طراله، بيت من الذكرى تغنيها الأجيال بعشيرة التاريخ ورمز الأصالة، يوم الشعر بين العرب كان مرسال. كتبت لي وقت المواقف رسالة، بديتها بالناقة اللي لها سبال، ختمتها بالطيب لأهل الجماله.